كلكم بخير، كلشي مزيان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم فيديو جديد غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نستف ديالي اللي كندير في الاسبوع. كملوا la vidéo. وصلتني واحد ال box اللي ما عرفتش اشنو فيها وما عرفتش شكون اللي صيفطها ليا، so غادي تبقاو معايا في الاخر ديال الفيديو، غادي نحلوها ensemble. من هنايا الريحة ديالها كتبان زوينة، فيها شي حاجة، فيها العطر، ما عرفتش شنو هذا الشيء وما عرفتش شكون اللي صيفطوا ليا. كملوا معايا la vidéo باش هكا نكتشفوا مجموعين شنو كاين في ال box. so اول حاجة كنديرها البنات هي كنيطواي الثلاجة. هذه واحد الحاجة اللي انايا بحال نقولوا تعودت عليها وليت كنديرها ديما. ضروري خص الثلاجة تكون نقية عاد كديري فيها داكشي الاخر، باش تعرفوا بان الثلاجة ديال شي وحده مغربية هو السيرو والقويلبات. so اي حاجة ما عندي ما ندير بها، صافي خليتها واحد المدة طويلة اكثر من 3 jours كنحيدها. دابا كندير désinfection ولا الخل، كنيطواي مزيان ومن بعد كندير التقديه ديالي. الحاجة الوحيدة عاوتاني اللي غادي نقدر ننصحكم بها هو هاد القضية ما كيعرفوهاش الناس بزاف، وحتى انا ما كنتش عارفاها. كيسحاب ليا ثلاجه، يعني سواء درتي الفوق سواء درتي لتحت سواء درتي فيما درتي راه ثلاجه. ولكن لا، normalement هاد البلاصة هادي التحتانيه اللي كتكون هنايا، هاد la partie هادي كتكون la température فيها ناقصه، donc ممنوع ديروا فيها هنايا اللحم ولا ديروا شي حاجة مثلا بحال الحليب ولا I don't know. اللحم ما كيدارش هنا لان la température ناقصه. هنا البلاصة ديال الفخوماج عندها علاقة بالمشتقات الحليب كدار هنايا. هادي تقدروا مثلا تحطوا يمكن les fruits لان ما كتكونش البرودة طالعه بالجهد، donc ماشي مشكل الا درتو هنايا شي فواكه. sinon هنايا لتحت في المجر راه كيكون في هذا المجر التحتاني، شوفوا تهرس ليا من هنايا المجر التحتاني هذاك خلاص كديروا فيه الخضرة ديالكم وحتى الفواكه كيداروا. الحاجة اللي بغيت نهضر عليها هو البنات اللي ساكنين هنايا في سويسرا ولا المانيا ولا النمسا، مشى ديالي دايرة حاله، يردوا البال. الفيلادلفيا كاين واحد النوع ديال فيلادلفيا اللي كيكون فيه Schrein كما قراو هنايا، يكونوا كاتبين für Vegetarier geeignet، يعني الناس اللي vegetarians هذا راه مزيان ليهم. عندك هادي وعندك هادي، انا كنشريهم انين. حتى هادي ديال for vegetarians مزيانه. كنتو كتقلبوا على الزيتون ديال المرقه يكون هكا بلا عظم ويكون زوين ما مرش. هذا البنات خطير، سميتو Snack Oliven، كيكون غالبا كيكون في ليدل، كيكون في ليدل بزاف. حفتوه البنات واعر، سواء درتيه في المرقه كيجي زوين، مرقه هكا بالبطاطا ولا شي حاجة، في طاجين كيجي غزال، في هذا مثلا بعض المرات انا كندير في بيتزا ولا في البيض ومطيشه ولا شي حاجة عكسو. هذا رائع رائع رائع. الزبدة تيبوتا في ال supermarché ليدل ولا هوفر كيكونوا فيهم Schrein. كاينه واحد la marque ما عرفتش واش عندي الحق نذكر la marque ولا لا، ولكن حتى هي ذهبية نسيت على السمية ديالها، فيها Schweinefett، الدهون ديال الخنزير. سردوا بالكم انا كنشري ديما تيبوتا وكنقرا ديما اللور هنايا كيكونوا كاتبين باش مصنوعة، واش بالحليب ديال هذا واش فيها شي fat اخر ولا لا. ولكن هاد la marque هادي هي اللي كناخذ انا ديما. من بعد ما جمعت ودرت skin care ديالي، دابا غادي نفتح معاكم ال box اللي وريتكم في الاول، على ما عرفتش شكون اللي جابها ليا، ما عرفتش شكون اللي حطها ليا في ال mail box ديالي لتحت، so غادي نكتشفوها. المهم هنايا فيها بولا table de nuit، ولكن كيبان لي فيها حوايج بزاف، donc غادي نحلوها مع بعضياتنا. البنات على ريحه، شوفوا بسم الله. بعدا هذه ملحة، شوفوا هاد الملحة شنو فيها، فيها الخزامه. شحال الريحة ديالها غزاله، شوفوا قريعه كيفاش دايرة. هذا شنو هو؟ خزامة هذه نحلها معاكم. شوفوا هذه باينة الخزامه ديال هاد المنطقة هذه، واللي طاحت الخزامه ديال هاد المنطقة هذه، الريحة ديالها واعرة البنات. هذه غنبيتها حدا راسي. شنو مكتوب هنايا؟ تيس رينت لافندر، راينتال لافندر. شوف شنو كاين. قشرات، شوف قشرات. شكون اللي صيفط هاد الشيء هذا؟ صافي انا عرفت، هذه صاحبتي كنديه، حيت فايته مصايبه ليا هذا بحالو هو ديال الورد. ها هو صيفطات ليا واحد اخر ديال الورد. شنو هادي؟ فوطه. حليوات. واليوم ولدي فاق عاوتاني حليوات، عاوتاني حليوات. باينة فكرات فيا في ال Weihnachten ديالهم، يعني ما عرفتش انا ما كنفهمش هادشي حيت ما مسلمة، ولكن راس العام ديالهم عندهم ديك 25 26 27 كيكونوا دوك 3 ايام المقدسة عندهم اللي كي يحتفلوا بهم في راس العام. فهادشي كاين. كنتمنى la vidéo تكون عجباتكم، كنتمنى تخليو ليا like، commentaire وبارطاجيو la vidéo. عافاكم عافاكم عافاكم، ما غتخسر ولا ما غتخسري والو الا بركتي على abonner، subscribe، ولا درتي like ولا comment. فعلا 85% ديال الناس اللي كيتفرجوا في القناة ديالي ما مشتركينش معايا، so please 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 خليو ليا subscribe، هكا غتشجعوني باش نعطي كثار ونبقى نصور ونهذا. الا ما كانش تشجيع، الا ما كانوش comments ديالكم، الا ما كانوش ال subscribes ديالكم، راه كان give up، ما كنبقى ندير والو. اليوم كنصور كنغبر واحد الشهر واحد شهرين، يعني كنفقد ال motivation. لا شجعتوني غادي نقدر نكمل معاكم ونعطي المزيد المزيد ونجيب افكار جداد ونوعوا عاوتاني شوية ال content ديالنا. so هادشي اللي كاين، كنقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.